خديجة أمقاص رئيسة الجمعية المغربية للتوحد والاضطرابات النمائية. اليوم كنحتفلوا بافتتاح المركز الثالث التابع للجمعية المغربية للتوحد والاضطرابات النمائية اللي هو مركز ماريبوزا ثيرابي. ماريبوزا ثيرابي هو واحد السونتر ثيرابوتيك اللي كيقدم مجموعة من الخدمات ممكن نقسموها لثلاثة ديال الأقسام. كيشتغل على الخدمات الطبية ممثلة في جوج ديال الأطباء اللي كيشتغلوا معنا هنا في هذا المركز، الطبيب عام وطبيب نفسي خاص بالأطفال. يعني المحور الثالث هو الاشتغال على الخدمات شبه طبيه ممثله في اخصائيين النطق، اخصائيين نفسيين حركيين، اخصائيين نفسيين واخصائيين متدخلين في الجانب البيداغوجي. الجانب البيداغوجي في مركز الماريبوزا ثيرابي حتى هو مقسم لجوج اجزاء. كاين اشتغال فردي على البرنامج التربوي اللي هو العادي يعني لو بروغرام سكولير اوردينير، وكاين لو بروغرام التيرناتيف الاشتغال على البرنامج التفاعلي ولا الالتيرناتيف اللي هو الماريبوزا هو المونتيسوري اللي هو برنامج يخاطب لا ستيمولاسيون سونسوريال، يخاطب المهارات الحسيه. بالنسبه للمركز يعني المساحه الاجماليه ديالو هو 260 متر كاري. جاء ايضا الاستجابه للطلبات يعني الناس اللي عندهم يعني الاشخاص في وضعيه اعاقه، الاستجابه للطلبات ديالهم فيما يخص الخدمات الشبه الطبيه والشبه الطبيه. الماريبوزا ثيرابي هو واحد المركز غادي يقدم ان شاء الله الخدمات ديالو على مدار يعني يومي بشكل يومي من الساعه 9 حتى الساعه 6:30. الاشتغال جاي في اطار قاعات متخصصه، قاعه متخصصه بالنطق، قاعه متخصصه في النفس الحركي، قاعه متخصصه في العمل الفردي والمونتيسوري، كاينه قاعه خاصه بالساده الاطباء، كاينه قاعه خاصه بالاخصائي النفسي، قاعه خاصه بالترويض الطبي والشبه الطبي، كاين ان اسباس جاردان اللي هو مفتوح للوليدات الاطفال او الاشخاص البالغين اللي غيكونوا في انتظار الموعد ديالهم. حاولنا اننا دائما كيف ما اشتغلنا دائما في اطار مشاريع الجمعيه المغربيه للتوحد والاضطرابات النمائيه على اننا دائما سي لو فيت دو جويندر لا كاليتي لو سوسيال. الاطار الحمد لله كيف ما شفتوا هو واحد الاطار اللي هو مريح شكلا الحمد لله، وكنتمناو اننا في هذا المركز هذا نشوفوا نتائج كثيره على مستوى الجهه ديالنا، ولما لا اننا الجهات اللي رائده في هذا المجال. عندنا مجموعه من الشركاء كاي القطاع ديال الاعاقه عنده 3 الوزارات وصيه ولا 4 الوزارات وصيه. كاين الوزاره الوصيه الاولى اللي هي وزاره الداخليه، حنا في اشتغال مباشر مع ممثلين ديال السلطات. الوزاره كاينه وزاره التعليم بحكم ان الخدمات التي تقدم في مراكز الجمعيه هي فيها ايضا الجانب التعليمي البيداغوجي. عندنا وزاره الصحه اللي هو واحد شريك اساسي بحكم اننا سيرتو في ماريبوزا ثيرابي بحكم ان الاشتغال هنا طبي وشبه طبي اولا. ايضا وزاره الاسره والتضامن بحكم ان في اطار ممثليها اكيد من خلال ممثلها اللي هو التعاون الوطني في اطار الاشتغال على مجموعه من المشاريع اللي كيستافدوا منها الاشخاص في وضعيه هشاشه. العفو عائشه مكلفه بصندوق دعم الحمايه الاجتماعيه والتماسك الاجتماعي على مستوى الموسيقيه الجهويه للتعاون الوطني بجهه سوس مسا. في هذا الاطار هذا صندوق دعم التماسك الاجتماعي تعطي منح سنويه في اطار تحسين ظروف تمدرس الاطفال في وضعيه اعاقه، والماريبوزا الجمعيه المغربيه للتوحد والاضطرابات النمائيه تستفد سنويا من هذه المنحه للفئات الهشه. الناس اللي ما قادرينش انهم يستافدوا ما قادرينش انهم يخلصوا على اولادهم التربيه الخاصه والخدمات الشبه الطبيه بحال الترويض الطبي، لورتوفوني، لا بسيكوموتريسيتي والدعم النفسي.
في هذا الاطار تحل هذا السونتر باش انه يساهم شويه في حيث ان العدد المستفيدين تزيد شاك اني. وكتعتبر هذه الجمعيه واحد الجمعيه اللي هي كنقولوا سي اون اسوسياسيون اللي كتعطي لينيسياتيف في المجال تاع التوحد على مستوى اكادير. كتعتبر هذا لو سونتر بحال توسع الخدمات اللي كيتداروا في اطار التعاون الوطني وكيتعطاو فيهم منح شاك اني. وكنعتبروا ان هذه الجمعيه هي جمعيه اللي تشتغل على النهوض بمجال التوحد على مستوى الاقليم وعلى مستوى الجهه. وحيد عبيدات، رئيس المرصد المغربي، رئيس المرصد الجهوي للتربيه الدامجه بسوس ماسا. فيما يخص حضورنا لافتتاح المركز الخاص بالخدمات الشبه الطبيه التابع لجمعيه ماريبوزا بمدينه اكادير، هو واحد المركز اللي كيعتني بالاطفال في وضعيه اعاقه جميع الاعمار، واللي كيوفر لهم الخدمات الشبه الطبيه. كذلك انه كيحاول يقرب هذه الخدمات، لان حنا كنعرفوا الدور الكبير اللي كيقدموا هذه الخدمات الشبه الطبيه بالنسبه للاشخاص ذوي الاعاقه. فهذه البادره هي بادره حسنه، كنتمناو ان شاء الله كنتمناو لهم النجاح والتوفيق ان شاء الله في المسار ديالهم. وكنحبذوا انه مثل هذه الافكار انه تنتشر في جميع الاحياء ديال مدينه اكادير، لان لها واحد الافضليه وواحد التكفل اللي هو غيكون امثل بهذه الاشخاص ذوي الاعاقه. فاطمه زهراء عبد الاله، رئيسه جمعيه تازانين مساعده الاطفال المتخلى عنهم. حنا جينا اليوم نحضروا الافتتاح ديال مركز ماريبوسا ديال خدمات الشبه الطبيه، وكنشجعوا على هاد المراكز يكونوا كثار في مدينه، في الاحياء ديال مدينه اكادير. كاين واحد الخصاص هنايا في مدينه اكادير وكذلك في النواحي، حيت حتى الاشخاص اللي عندهم العائلات اللي عندهم الاطفال اللي خاصهم هاد الخدمات الشبه الطبيه كيخاصهم يجيو ينتقلوا حتى لمدينه اكادير باش يديروا لهم هاد الخدمات.